مليح، تعبنا مليح، خدمنا في كل شيء. المدرب تاعي ما خلى لي والو، خدمنا على التكتيك، على كل شيء، والحمد لله كما شفتوا اليوم منافسه. انا والصديق تاعي حتحت ياسين ما تنساوش من نفس الفرقة، كو كانوا زوج ميداليات ذهبيات نزلوا زوج ميداليات ذهبيات. نهدوا هذا الفوز للمدرب تاعنا. 1 2 3 viva l'Algérie.